السلام عليكم المتتبعين الكرام ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم بخير وعلى خير؟ ايوا اليوم نهار جديد مع فيديو جديد بطبيعة الحال. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الغديوه ديالي. غندير ان شاء الله طاجين ديال اللحم والخضر. ايوا ان شاء الله نشارك معكم المقادير. يلا نبداو على بركة الله. نحتاجو بطبيعة الحال طاجين وشويه، المهم اللحم، الخضر. كيف ما كتشوفوا عندي البطاطا هنايا، عندي خيزو، عندي سلاوي، عندي الفلفله، عندي البصله، مطيشه، الزيت، الزيتون، الربيع والعطريه. بالنسبة للعطريه هنا كاين اللي غتجيه عجيبة حيت دايرة غير التحميره والبزار والملحه. حنا على حسب المنطقة ديالنا حنا هكا باش نخدموا. هذه هي العطريه اللي كنديروا، ما تنديروش الخرقوم عود وسكنجبير. هذا هو الطاجين اللي حنا كنديروه من زمان، هذا هو الطاجين ديالنا. كيف ما كتشوفوا كنقطع البصله، انا كندير لها على هاد الطريقه، وكاين زعما بزاف ديال الطرق اللي كل واحد شنو كيعتمد. كاين اللي عا كيفرش البصله في الطاجين، انا كندير لها الطريقة. وتا انا صراحة بعض المرات راه كنقطعها دويورات وكنخليها تحت من اللحم ولا تحت من الدجاج، ولكن في اللحم شوية كيبغي الطياب، ماشي بحال الدجاج. الدجاج دغيا دغيا كيطيب الدجاج. مريم، دغيا كيطيب دغيا. اللحم كيبغي الخاطر. خاص بشوية بشويه. كاين بعض المرات انا اللحم الا كنا بحال هكا مزروبين دركنا الوقت كنديروه في الكوكوط. هذاك اللي بغى، الا كنت بحال اللي خدامه، بحال اللي جات بغات دغيا دغيا، ماشي هي طويجين. اييه، بحال هكا. ايوا هنايا كنشدو اللحيمات ديالنا. هانتوما شفتوا اللحيمات راه شوية مشحمين، حيت هذا اللحم ديال الطاجين كيبغي الشحمه. كيبغي شوية الشحيم. شتي، نحطوه هكا. هاد الطاجين اللي غنديرو دابا ما نتشبعوش منه، هذا راه ديال الوالدة الله يرحمها. الله يرحمها. ايوا هانتوما بقاو معايا. نديرو دابا كيف ما قلت لكم دابا المشاهدين الكرام، عندي هنايا كيف قلت لكم التحميره والبزار والملحه، ولكن ما غاديش ندير التحميره دابا، غندير انا غير البزار والملحه هما اللي غادي ندير. انت كدير هاد الطريقة مريم؟ اييه، تعلمتها معاك. انتوما نديرو هنا شوية الملحة وشوية البزار كيف ما كتشوفوا. صافي، ونديرو الزويته ديالنا. هادي راه الزيت البلدية المشاهدين، انا عزيز عليا الزيت البلدية في الطبخ. ايوا دابا مريم نديو الطويجينه ديالنا تشحر. ايوا نتوما خوتي العزاز دابا نشعلو على الطويجينه، غنشعلو على الطويجينه، ولكن هانتوما نخليو ديك التشحيره ديال البصله تطلع واحد شوية، هذيك الساعة باش نبداو نحركو. دابا نغطيو الطويجينه ديالنا ونمشيو دابا نحضرو الخضرة ديالنا. ايوا المشاهدين هانتوما معايا كيف قلت لكم نمشيو نحضروا الخضرة. بالنسبة للخضره انا راه دابا راه هادي راه غاسلاها وماسحاها، حيت ضروري قبل خصكم تغسلوا الخضرة ديالكم على حساب الدواء. اييه مريم، على حساب الدواء وعلى حساب شحال من حاجة، حيت هذيك الخضرة اللي كانت شحال هادي ما بقاتش دابا. دابا الخضرة كنسلكوا معاها وصافي. ومن الضروري غسلي وغسلي ومازال يلاه يلاه لا حيد منها. من الضروريات وصافي. ايوا ديك الساعة الناس راه كانوا كيحيدوا الطاجين ديالي راه كطلع ليه شحيره، هذيك الساعة الناس راه كانوا كيحيدوا ريحتو عاطي. تبارك الله. تبارك الله عليك. عاطي الريحة المشاهدين، ما نقول لكمش على الريحة. هانتوما المشاهدين انا راه دايرة بانيو، دايرة فيه الماء كيف ما كتشوفوا، ها هو راه حطيت فيه البطاطا الاولى وجداه. ايوا نتوما كيف ما كتشوفوا بقاو معايا حتى نقي البطاطا ديالي، وحنا بشوية بشوية علينا تنوجدوا الطويجينه ديالنا. ما نقولش لكم على ريحه طالعه من ديك الطويجينه. كاينين انواع صراحة ديال الطواجن. ان شاء الله مرة مرة نزيد نشارك معكم شي طواجن. حنا راه كاين بزاف ديال الانواع. وقال نتوما مريم اش كنتو كديروا، كطيبوا الطاجين ولا كنتو كطيبوا في الكوكوط؟ لا الطاجين. كنتو كديروا في الطاجين. كاينه ديك الطريقة ديال الكوكوط حتى هي زوينة، تشاركيها معنا. باني واقيلا هاد البطاطا كثيرة، نديرها هاد الجوج ولا نزيد؟ لا صافي هادوك برك. شتي مريم، هانتي انا ها هي طريقتي في التقطاع ديال البطاطا، هي هذه اللي كندير ديما. كتجيني زوينة في الطاجين. كتجيني مزيانه. صافي راه درت قبيلة، حيد لي غير هادي، نحيد لي غير القلب ديالو. حطونيش هنا معليش. هذا نحيد لي غير الزريعه صافي بحال هكا. سلكت ليا. خيزو. وجنا راه كتشحر. دابا نطلع عليها، نكمل غير هادي اللي في يدي وندير كنطلع عليها. هادي انا كانت انا هاد الطريقة هي اللي كندير في سميتو خيزو. خيزو هي الطريقة اللي كنقطع بها، كنقطع طوال وما كنحيدش القلب. انا اللي كنحيد ليه القلب يحيدها طري، الا ما كانش طري راه ضروري تحيدي ليه. دابا هو طري، داكشي علاش بان ليا مزيان خليته، خلي ليه القلب. صافي انا دابا هذه كملتها، غنمشي ندير نطلع على الطويجينه ديالي باش تشحرات. هانتوما المشاهد قربي ليهم مريم، قربي ليهم. ها هي الطويجينه ديالي راه بدات كتشحر، خاصها غير شوية شوية وان شاء الله نديرو ليها شوية تحميره ونرويوها. هي هذيك بما قربت الربيع، بما قربت الربيع ان شاء الله تكمل تشحرات. تكمل تشحر. انت شميتي الريحة اللي لا زوينة، طالعه الريحة فنه. ناخذ هنا شوية الربيع باش نلحقو في ديك الطويجينه. ايوا مريم شميتي الريحة دايزه الكلام، دايزه الكلام. والله يعطيني الصحة. بصحتك. كنشكر فراسي. حقا نسينا ما قلناش المشاهدين، راه عندنا واحد الاخ ديالي، كاين واحد الاخ ديالي حتى هو كيصرع طواجن، خالد. خالد. خصنا نوجهو ليه تحية ولا نداء مختفون. نقولوا ليه باش يجي يشارك لينا. شي طويجينه ان شاء الله. خويا راه ملي كنكونوا خارجين ولا هكا راه هو اللي كيتكلف لينا بالطياب. هذاك الشيء علاش نقول لك يا خليل من هذا المنبر ضروري ما تجي تشارك ليا مع المتتبعين ديالي والمتتبعين والمتتبعات، تشارك معاهم هذا الطاجين. ضروري ما تجي توريهم الطريقة ديال الطبخ ديالك في الطاجين. دابا تشحر. قرب مريم شوفي باش توري المتتبعين. شوفي هانتوما شفتو دابا تشحر. غادي نحطو الغطا. دابا المتتبعين غنزيدو الربيع، نزيدو شوية الربيع ونزيدو التحميره. ايوا نحركو باش تدخل هما التوابل هادو يدخلوا شوية شوية. ونرويو. ايوا نتوما المشاهدين ها هو كاس حديدان باش غادي نروح. دابا اش غادي ندير؟ دابا غنخليه يطبخ شي شوية صافي وندير ليه الخضرة صافي، وها الطويجينه واجدة. انا درت الماء طيب. نسيت ما قلتش المتتبعين على الماء طيب. يلا نتلاقاو واحد شوية من بعد طبخ لينا الطويجينه ونتلاقاو. هو المشاهدين الطويجين ديالنا من بعد ما شفنا الخضيره كتجي على هذا الشكل. ديما دابا كنديرو البصيله، حنا كنديرو هي الطريقة اللي كنديرو، كنديرو شوية مطيشه حتى هي من الفوق، كنكردوها نقطعوها مربعات. نديرو من بحال ايوا دابا صافي نزيدو شوية ديال الربيع. ملي كملت مطيشه ماشي مشكل، واخا تلاح لكم بحال هكا ماشي مشكل. كملوا التفصيل صافي. نديرو شي الربيع هكا التزيين، هذا غير التزيين. ايوا نتلاقاو في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. المشاهدين بلاتي ندير هكا شوية ديال المليحه نسيتها، مليحة هكا من الفوق. فليفلات صافي. نتلاقاو في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. وهي المشاهدين الطويجينه ديالتنا راها طابت. نتوما نوريكم غير هكا المريقه راه جات خاطره. قربي لي مريم باش يشوفوا الخشوريه ديال هانتوما شفتوا، انت قربي لهم باش يشوفوها. شتي حتى الخضرة راه طابت. ماشي نوريهم هانتوما شوفوا خيزو، شوفوا السلاوي اللي كيشد الطياب ها هو طاب. شتو ها البطاطا شي طاب. ها دابا ندير ليه غير الزويتينات، ندير ليه غير الزويتينات صافي. وراه ندير ليه زويتينات ونشارككم معكم في الاخر كاع. وانتم المشاهدين باش مزيان هاد الطريقة الخضرة كتبقى للون ديالها كنزوقها، الخضرة كتبقى على طبيعتها شي بحال المفور بحال، ولكن راه داخله العطايات صافي. ايوا نتلاقاو من دابا شوية. ها هي الطويجينه ديالنا طابت، نوريها لكم هانتوما. قربي لهم مريم باش يشوفوا الطويجينه. نتمنى منكم تجربوا هاد الطاجين وتقولوا لي الراي ديالكم. يلا بالصحة والراحه. وهنا كيف العادة غادي يسالي معنا الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. ما تنسوناش من اللايكات، من التعاليق الزوينين اللي بحالكم وال partage، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. بسلامه.